أهلا بكم. نحن متحمسون جدا اليوم لنأخذكم في رحلة مفصلة خطوة بخطوة لنفكك معا واحدة من أكثر الإجراءات التي تهم الكثيرين، عملية استقدام العائلة إلى المملكة العربية السعودية. قد يبدو هذا المسار البيروقراطي معقدا للوهلة الأولى ومليئا بالأوراق، لكن من خلال هذا الشرح التوضيحي سنبسط كل خطوة. هدفنا هو تحويل هذه المهمة التي تبدو شاقة إلى خريطة طريق واضحة ومباشرة تماماً. حسناً، دعونا ندخل في صلب الموضوع. رحلتنا اليوم مقسمة إلى 4 محطات رئيسية. أولاً، بدء التقديم داخل المملكة. ثانياً، الفحوصات الطبية والإدارية. ثالثاً، إتمام التأشيرة عبر تسهيل. وأخيراً، الوصول والالتزامات المستمرة. هذا الهيكل المنظم سيثبت لكم أن العملية رغم طولها قابلة للإدارة بكل يسر. المحطة الأولى، بدء الطلب من داخل المملكة العربية السعودية. تخيلوا العملية وكأنها سباق تتابع، ونقطة الانطلاق تبدأ من عند مقدم الطلب الأساسي المقيم حالياً في المملكة. أول خطوة عملية في هذا السباق ستكلفكم 2000 ريال سعودي. الجميل والمطمئن هنا أن هذا الرقم ثابت تماماً. نعم، هي رسوم مقطوعة لا تتغير أبداً، سواء كنتم تستخدمون فرداً واحداً أو عائلة كاملة. إنها ببساطة تكلفة موحدة لفتح باب الاستقدام. وهنا نصل إلى مفترق طرق التقديم الورقي مقابل التقديم الإلكتروني عبر أبشر. المسار الإلكتروني سريع وسلس جداً، بينما المسار الورقي حرفياً وزنه ثقيل من كثرة الأوراق التي ستحملونها. لكن انتبهوا لهذه الملاحظة الهامة: إذا استخدمتم المسار الإلكتروني بنجاح في استقدام سابق، فغالباً لن يقبل منكم مرة أخرى، وستضطرون للعودة إلى المسار الورقي التقليدي. لمن سيجد نفسه مضطراً لاتخاذ المسار الورقي، استعدوا جيداً لماراثون الأختام. ستحتاجون صور شهادات الميلاد وقسيمة الزواج وشهادة التخرج وأحياناً بيان درجات، وطبعاً خطاب تعريف ونموذج استقدام مصدقين من الغرفة التجارية. أما التصديقات الخارجية فتبدأ من الخارجية المصرية وتقفز للقنصلية السعودية ثم الملحق الثقافي لتصل أخيراً إلى الخارجية السعودية. سلسلة أختام متكاملة. المرحلة الثانية، العقبات الطبية والإدارية. بمجرد صدور التأشيرة أو ما نعرفه بالورقة الصفراء، يتم تمرير عصا السباق إلى العائلة في بلدهم الأم لتبدأ مهمتهم. النقطة الحاسمة هنا هي الالتزام بهذا الترتيب الصارم. أولاً، طلب إنجاز بتكلفة 21 دولار لكل فرد. ثانياً، حجز وافد لمن هم في سن 18 فأكثر. ثم الكشف الطبي في المستشفى. وأخيراً، تحاليل المعامل المركزية. كل خطوة تمهد الطريق لما بعدها، فلا تتجاوزوا الترتيب. ويجب أن نسلط الضوء على هذا التحديث المالي المهم جداً. بدءاً من أول مايو 2026 ارتفعت تكلفة الكشف الطبي لتصبح 4950 جنيها مصرياً. من الضروري أن تخططوا لهذه النفقات مسبقاً لتجنب أي مفاجآت. الآن نحن في سباق حقيقي مع الزمن، وهناك ساعات إيقاف تعمل. صلاحية تحويل المستشفى 28 يوماً فقط. صلاحية نتائج التحاليل تدوم ل55 يوماً، وصلاحية نتيجة الكشف الطبي 60 يوماً. الوقت هنا حرفياً من ذهب، وأي تأخير قد يكلفكم إعادة الخطوات من الصفر. المرحلة الثالثة، إتمام التأشيرة عبر تساهيل. هنا تتجمع كل الأوراق والفحوصات التي جمعتموها بشق الأنفس في مركز واحد. لقد اقتربتم من خط النهاية. لكن مهلاً، لا تستعجلوا في حجز الموعد. هناك شرط زمني لا يمكن تجاوزه. يجب الانتظار 14 يوماً بالتمام والكمال بعد صدور الورقة الصفراء قبل محاولة حجز موعد في تساهيل. هذا الانتظار ضروري لتحديث الأنظمة، فلا تضيعوا مجهودكم بالاستعجال. عند التوجه إلى تساهيل، اعتبروا هذه القائمة هي شبكة الأمان الخاصة بكم: طلب إنجاز، جوازات السفر، الورقة الصفراء، الشهادات الموثقة، صور شخصية بخلفية بيضاء، وصورة إقامة الزوج. وكإجراء احتياطي سريع، خذوا معكم إيصال دفع إنجاز ونتيجة الكشف الطبي، لأن بعض الفروع قد تطلبها. للعائلات التي تسافر مع أطفال رضع تحت سن 3 أشهر،
انتبهوا لهذه التفصيلة الخطيرة. هؤلاء الأطفال يحتاجون أوراقاً إضافية، شجل تطعيمات موثق، وأحياناً تقرير طبي من مستشفى حكومي. لا تتركوا هذه التفصيلة البسيطة تعطل سفركم في اللحظة الأخيرة. بمجرد أن تطبع التأشيرة بنجاح على جواز السفر، يبدأ عداد زمني أخير. أمامكم 3 أشهر كحد أقصى للسفر إلى المملكة. بعد هذه النقطة لا يوجد مجال للتأجيل. المرحلة الرابعة والأخيرة: الوصول والالتزامات المستمرة. مرحباً بكم، لقد قطعتم خط النهاية. من الملاحظ مؤخراً أن الكثير من العائلات تختار السويس كجهة للقدوم، لكن الوصول ليس نهاية إدارية، بل بداية لخطوات جديدة مثل إصدار التأمين الطبي. وهنا نصل للسؤال الذي يدور في ذهن الجميع بلا استثناء: متى تدفع رسوم المرافقين فعلياً؟ هل تدفع فور الدخول من المطار؟ دعونا نوضح هذا الأمر. خذوا نفساً عميقاً، لأن الإجابة ممتازة. أول 3 أشهر بعد وصول العائلة معفاة تماماً من الرسوم. إنها فترة سماح ذهبية صممت لتلتقطوا أنفاسكم وترتبوا أموركم المالية دون ضغوط فورية. لكن بمجرد انتهاء فترة السماح هذه يبدأ الالتزام. ستصبح هناك رسوم شهرية مستمرة بقيمة 400 ريال سعودي لكل فرد من العائلة. هذا الرقم يجب أن يحسب بشكل دائم ضمن ميزانيتكم الشهرية. في ختام هذا الشرح نترككم مع هذا التساؤل: بعد أن رأينا التكاليف المالية والمجهود البدني والوقت الطويل في التصديقات والمواعيد، هل تفوق التكلفة الحقيقية لهذه الرحلة البيروقراطية القيمة التي لا تقدر بثمن والمتمثلة في لم شمل العائلة؟ نأمل أن يكون هذا العرض قد منحكم رؤية واضحة للتخطيط بشكل أفضل لمستقبلكم. شكراً لمتابعتكم.